باش نتنقلوا من حي لحي كاين تراموي، ومن مدينة لمدينة خصنا نشدو ال train. اليوم بين لينا واش انت كازاوي، غنسولو ركاب تراموي واش عارفين محطة القطار اللي كيوصلنا ليهم. مرحبا بكم معنا. ميرسي، الله يخليك. شكرا، بارك الله فيك. يخليك. شكرا. الا كان عندي القطار الخط الاول ديال تراموي T1، فين ممكن يديني؟ هذا le premier. غادي نمشي ديال محمد الخامس. لا، غادي يمشي عليك انت ال train الا مشيتي لمحمد الخامس. في كازا Voyageurs. تماما، جواب صحيح. كيدي سميتو عين دياب. هو التراموي كيدوز من عين دياب، ولكن ال train خليتي من الجهة الاخرى. القطار كازا Voyageurs كاين ديال الوازيس. مبروك عليك، عطيتينا جوج اجوبه صحاح. وفين غادا دابا؟ انا دابا غادا لدرب غلف، كنمشي حتى لعبد المؤمن وكنشونجي لدرب غلف حيت كنقرا تما. التراموي مسهل عليك التنقل؟ فيما بغيت نمشي كنقدر نمشي، يعني حتى الترام كتلقاي في اي بلاصة. الحمد لله، كاين اللي عرف وكاين اللي تلف، ولكن حنا فخورين حيت اليوم كاين اللي اكتشف باللي التراموي كيوصل لكل محطة القطار. وحنا نتلاقاو الحلقة الجاية مع سؤال جديد.